مشاهدي قناة ياقوتة تيفي، اهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. باش ما غنطولش عليكم الفيديو د هاد النهار، نهضروا على ساري كول من بعد الضجة اللي دارت من بعد ما كانت علنات على الانسحاب ديالها من السوشيال ميديا. اليوم كترجع لكم فيديوهات جديده، ولكن هاد المرة غتكون صادمه لانها ما غتخلي غير اللي نسات. كيف ما قلت لكم ما غاديش نطول عليكم، غادي نخليكم تكتشفوا جميع الفيديو اللي خرجت به ساري كول. صباح الخير، صباح النور ميسا ديانيس. كنغبر عليكم لظروف خاصه، ولكن قريبا غنرجع نتاكتيف معكم باذن الله. Alors الموضوع اللي بغيت نهضر فيه اليوم هو الموضوع ديال الصراحة انا الحكيمي عزيز عليا بزاف، عزيز عليا كبطل كره القدم في المغرب، ودابا الحمد لله راه ولا معروف عالميا الحمد لله. هذا الشيء كيرجع كله الشجاعة ديالو والخدمة ديالو، انه خدم وكافح وصل رغم صغر السن ديالو ما شاء الله عليه. ولكن انا انسانه حقانيه وكلمه الحق نقولها في با، شتي با الا يعيطوا لي نشهد في المحكمة ويكون هو اللي غلط غنشهد ضده في المحكمة ويمشي للحبس، الله يعاونو. اش غندير انا؟ ما نقدرش نكذب لانني انا انسانه هيك، انا لا اعرف الكذوب. حنا المغاربة معروف علينا من اكبر حشارين انوفنا في اشياء لا تعنينا هما حنايا. عز علينا نحشروا نيوفنا في شي حاجة ما تتعنيناش. شوفوا انا علاش بغيت نتكلم على الموضوع، لان غير كتخربقوا كل واحد مرضي مو تبارك الله عليه هو، وكلشي تيصفق كلشي تيصفق كلشي تيصفق عليه على هذاك الشيء اللي دار، زعما حيت كتب الثروة ديالو في سميت مو، كلشي تيصفق عليه تبارك الله عليه، هو مرضي مو مرضي مو مرضي وعبر على مرتو تا تا تا. المهم كلشي تيهضر. والا جينا نهضروا من الشريعة الدينية والاسلامية وجينا نهضروا من الشريعة الحقانيه، راه حتى واحد فيكم ديتو الذنوب غير على الباطل في هذا رمضان، ديتو الذنوب وديتو الذنوب وديتو الذنوب، يعني تخيلوا معايا ديتو الذنوب على الخاوي سعداتكم. درت لي التليفون في ال ring light. المهم انا غنعطي الراي ديالي وغنعطي الراي ديالي، وانا عارفه راسي عندي الحق وتا واحد ما يجي يجادلني في الهضرة ديالي. OK دابا هاد نتوما هاد الناس كاملين اللي نتوما كتهضروا، ما نهضرش على الرجال لان الرجال متخلفين عقل، هو الله هضر علينا حنا العيالات كاننا ناقصه عقل ودين. ولكن اسمح لي يا سيدي ربي، ماشي زعما تنبغي نكذب زعما شي حاجة انت كتبتيها وقلتيها، حاشا ولله انا عبده مطيعة لك. ولكن في هذا الزمان وليت كنشوف سيدي ربي ان الرجال ناقصون دينا وعقل حتى هما، يعني ماشي غير حنا العيالات. تخيلوا معايا دوك العيالات الحامضات المهتوكات المشروكات المفتوقات، اللهم اني صائمة اليوم، الله يتقبل مني ومنكم الصيام اجمعين. كلكم نتوما كتشفاو وعبر عليها و yes والثروة دي انا بغيت نعرف واحد الحاجة. تخيلوا معايا دابا، غير تخيلوا معايا، عطوني ديك الموسوعة الخيالية الزمراويه اللي عندكم في العقل. دابا تخيلي معايا انت تحطي في نفس الموقف، انا نتحط في نفس الموقف مثلا، ونلقى انا الراجل اللي تزوجت به مثلا هذه 7 سنين ولا 10 سنين ولا مزوجه معاه، كتب الثروة ديالو كلها لمو، وانا طلقت معاه وما صورت منه والو. Je suis désolée، ولكن ما نقدرش نستحمل انا هذا القرار هذا، ما نقدرش نستحملو. نتوما تقدروا تستحملوه، نتوما كلكم اللي نتوما كتهضروا كاع العيالات اللي نتوما جيتو ضد هذيك السيدة هذيك، انا ماشي تنجي منها، انا ما تعرفني اختي، شوفي اختي انا ما تنجيش منك، انا تنجي من الحق. كلكم اللي نتوما ضدها نتمنىكم تحطوا في نفس الموقف ونشوفوكم شنو غديروا. الله سبحانه وتعالى دعا على الوالدين، قال لنا والبر بالوالدين والاحسان بالوالدين وقل لهما كلاما جميلا واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. الله سبحانه وتعالى ما قالكش كتب املاك كلها لامك. OK الا كنتي في هذه الحالة ما عندك ولاد ما عندك وتاد ما مزوج ما والو، عادي انك تكتب الاملاك ديالك كلها لامك، لانك ما مزوجش وما عندكش التريكه، ومثلا وصلتي لواحد السن وكتشوف راسك يمكن تقدر تسبق امك ولا تسبق عائلتك، تقدر تكتب كلشي لعائلتك ولا تكتب كلشي لخواتاتك ولامك، ولكن فاش كيكونوا الوليدات راه ربي ما سامحش بهادشي. يمكن الحكيمي مرضي مع مو ولكن مسخوط مع سيد ربي. علاش؟ لان هادشي ما قالوش الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى شوفوا هذيك المراة تكون كيف ما بغات تكون، كلكم نطوا ليها قلتوا كتخونوا، واش كنتوا معاها الله اعلم، ما كنتوش معاها قلتوا باللي ما جاتش منه فاش وقع ليه المشكل في فرنسا. حنا ماشي شغلنا بيناتهم، المراة والراجل فاش كيدابزوا راه c'est normal انا غندابز مع ال ex ديالي وغنشوفو طايح في مشكل وغنوض نجي معاه، غادي نوض نغرقو، c'est normal. راه بين المراة والراجل ما كيعرف حتى شي واحد شي حاجة. اللي بغيت نقول لكم هما انكم يا المغاربة ديتو اكبر ذنب في حياتكم. وشبعتوا الذنوب في هذا رمضان ملي دخلتوا ما بين المراة والراجل، لان ما بين المراة والراجل ما تعرفها حتى شي واحد. ولا قلتوا لي نعطي الراي ديالي شنو يعني qué opinas، ولا ما هو الراي ديالك بانه كتب الممتلكات ديالو لمو، غنقول لكم zéro. راه رضا الوالدين، مش انني نكتب ممتلكاتي لامي ولا زعما انا نبان واعر وبطل. الممتلكات كتكون ديال الوليدات. هذيك المراة راه والده معاه، عندها معاه التريكه، عندها معاه الدراري، باش انت تطلقي وتلقاي راجلك كاتب كلشي لمو. واختي الله يحسن لك العوان، هذا شهدي عليك، انا ما تنعرفكش وما ما ما ما, ما تنجي منك. انا ماشي عنصرية، ماشي حيت هي تونسية لا non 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 non. انا المراة كيف ما كانت بغات تكون، تونسية، جزائرية، مغربية، هولنديه، بلجيكيه، زامبيقيه، سبيس تونسية، غادا نجي منها في الوقت اللي غتكون هي vraiment محتاجه اللي يجي منها. وانتم اللي نايضين كتهضروا كتمشي تصور مع الرجال، وانتم كديروا الفضائح، انتم راه كديروا اللي ما كيدارش. هي راه غتصورات مع الرجال، انت راه كتخلي راجلك يخرج كتدخلي واحد اخر للفراشو. اش كتبقاو تهضروا؟ كتبقاو تهضروا زعما دايرين فيها مسلمات عفيفات شريفات. انتم راه شو هي بعدا الا تصورات مع الرجال راه بعدا اختي كتخرج كتلبس يعني معريه، وانتم بالزيف كديروا الزيف وكتمشيو بلا ما نهضر. اسكتوا اصمتوا، راه دبي عامرة بكم والخليج عامر بكم واوروبا عامرة بكم، راكم كديروا الفساد المفسد. خليتو ما درتو، بعتوا ولادكم، بعتوا ريوسكم، بعتوا خواتاتكم، ما خليتو ما درتو، تاجرتو وسرق الزيت تاجرتو فيه. ودابا جايين كتهضروا لا حيت هي تتصور مع الرجال وتتلبس العرا. نمشيو ما نمشيوش بعيد، ما نمشيوش بعيد، نديكم دابا لشي بلاصة فيها العرب وتشوفوا العرب كيف تيلبسوا. دخلوا غير للديسكوتيكا ديال المغاربة، دخلوا غير للديسكوتيكا ديال المغاربة وشوفوا العيالات كيفاش لابسين. كاين غير هنا الصدر تيبان، نص كيبان، كلشي كيبان. اولا حيت فاش كتكون شي وحده معروفة ولا مشهورة لا ما منحقاش تلبس العرا، من حقنا حنا نلبسوا العرا. كتلبس العرا ربي غيحاسبها، حنا مالنا، حنا شغلنا. المهم حكيمي لما تجيو تقولوا لي مسكين هو عرق على داك الشيء، هو خدم، هو مسكين حياته كاملة هو يخدم، هو خرج عائلته من الفقر، كلنا فقراء، الرسول عليه الصلاة والسلام كان فقير. اويلي ايوا صافي هي نتزوج انا بالراجل ونخدم عليه انا وبالسيف يمشي يعرق. ما فهمتش انا نتوما هاد ال logique اللي عندكم. هو مسكين راه عرق على دوك الفلوس حياته كاملة هو تيجري وتيلعب الكره باش دار الفلوس، والراجل اللي مسكين حياته كاملة هو خدام في البني ودار الفلوس. ما فهمتش انا، حيت ما فهمتش ال logique ديالكم نتوما كي داير، ما فهمتوش اللوخيكه ديالكم، ما فهمتهاش، لان vraiment ما فهمتهاش. كتبقاو تبالغوا، كتبقاو تزيدوا فيه، كتبقاو تهضروا، والمخيره فيكم تحط في نفس الموقف تنوض تبكي وتشكي. راجلي كتب كلشي لعائلته، راجلي خلاني، راجل. شحال من وحده فيكم الراجل تتزوج بالراجل تطلق منه ما تتصوري منه تلعب، وما كتب والو لمو ولا لباه وما تتصوري منه تلعب، تيلوحك للزنقه بحال الكلبة. اما هذيك السيدة راه الحمد لله بعدا عندها شوية باش تصوبي راسها، بعدا راه حتى هي عندها شوية ديال الفلوس. والناس اللي قالوا لي ايوا ملي هي عندها الفلوس علاش طمع عليه فلوسه وكانت مزوجه معاه؟ اختي واخا عندي فلوسي، وانا مزوجه براجل. اويلي وحده استغفرت الله. الرسول عليه الصلاة والسلام تزوج نسيت شنو سميتها، امنا نسيت شنو سميتها، راه كانت غنية وكان هو فقير. هذا راه ما كيعنيش ان الراجل الا طلق المراة غنية ما خصو يعطيها حتى بصله، هذا راه خصو يعطيها، راه مذكورة في الشريعة وفي الاسلام وفي القران. ودابا تخيلوا معايا دابا مثلا الله يحد الباس، الله يحفظ لنا وليدنا الحكيمي يموت، راه الموت علينا حق. ما تجوش عندي تقولوا لي الموت علينا حق. انا دابا كنهضر معاكم نقدر نسد لايف، انا مشيت عند الله. تخيلوا دابا معايا هاد ولدنا الحكيمي مسكين يديمو الامانة امانته، ينعس ما يفيقش، يديمو الامانة امانته. صحابكم مو غتعيط لمرتو غتقسم معاها، ما غتعيطش ليها، ما غتعطيها والو، ولادو ما غياخذوا والو. وهذا الشيء راه كيعاقب عليه الله سبحانه وتعالى، ما كيعاقبش عليه القانون، لان اصلا هاد الدنيا هذه ما كتعاقب حتى على شي حاجة، بالعكس الحاجة اللي خايبة كتخليونا نديروها والحاجة اللي زوينة كتعاقبونا عليها. الله سبحانه وتعالى كيعاقب على هادشي. فيا بني ادم، يا بني ادم، حكيم اسمعني، راك غلط، راك وتزوجي ولدي معاه، على الله المشاكل اللي كانت عندكم في الدار، على الله شنو كان كيدير معاك، على الله واش كان كيتعامل معاك زوين ولا لا، وفي الاخر فاش تطلقي منه ما تصوري منه حتى بصله. ايوا كنتمنى يا ربي كل مرأة في هادوك العيالات اللي تشفيتوا فيها، كنتمنى يوقع لكم ان شاء الله يا ربي نفس المشكل، غير هو كاين الفرق. هي بعدا راه عندها باش تصوفي راسها، انت غتبقى مليوحه في الزنقة بحال الكلبة، واللي جاي يبول عليك واللي جاي يحزق عليك. ان شاء الله باذن الله يا ربي تسمع من دعوتي. وهذا رمضان هذا اي مرأة تشفت في هذيك السيدة حيت قالت لك عبر عليها كتب كلشي لمو، ان شاء الله يا ربي يوقع عليها نفس الشيء، غير هي هبه غنية وهاد الخنزات هادو راه ما عندهم لا ما ياكلوا لا ما يشربوا، يبقاو في الزنقة. شحال زوين ربي وربي تيخرجها فيكم، والله تيخرجها فيكم. دخلوا سوق راسكم، تعلموا دخلوا سوق راسكم على العرب، ما بين المراة والراجل ما تيعرف حتى شي واحد. قال لك حقا مرضي مو، مرضي مو، الله يرضي عليه والله يرضي عليكم حتى نتوما، ولكن مسخوط مع ولادو ملي خلى ولادو على الدص. السري اختي، انا بابا بنتي خلاني على الدص، كلنا بقينا على الدص في هاد السوشيال ميديا، كلنا. كان على الدص. اللي بغيت نقول لكم يسعديني، راجعوا نفوسكم ودخلوا سوق كروركم. اللهم اني صائمه. OK، راجعوا نفوسكم ودخلوا سوق كروركم. تخرج تدخلوا ما بين المراة والراجل. هي حقا كانت كتصور مع الراجل، هي كتفقسوا شغلكم، وانت كتفرقي مع صاحبك. وفي الدقيقة تفرقت معاه ب5 دقائق، ناضت كتلوح تصاور، كتحط ستوريات مع الدراري ديال الدرب. وسبحان الله، كينساو ريوسهم كيشوفوا غير الناس. وللبيوت اسرار، تعلموا هذه الحاجه، وللبيوت اسرار. مادام هما وصلوا للطلاق حنا ما عارفينش المشكل منين جاي، واش منها ولا منو ولا منهم بزوج. سالينا. فلهذا ما تبقاوش تقولوا لي ا او اي او ا، no no no، next. حنا ما عارفينش المشكل منين جاي، وهذاك الشيء اللي دار هذاك راه غدا امام الله غيتحاسب عليه، ماشي انا اللي غادي نحاسبو، ربي غادي يحاسبو. داك الشيء اللي دار الحكيم ربي غادي يحاسبو. فلهذا دخلوا سوق ريوسكم وديوها في ريوسكم، ونتمنى يوقع لكم كما وقع لها. انا اللي تضحكوني غير هادوك les influenceurs الحازقين اللي مسمين على راسهم les influenceurs، اللي كتنوض تشري شي compte كتقول انا influenceur. ناض زعما كلشي تتضامن مع الحكيمي مسكين، تضامن مع مسكين، ايه والله الله يسهل عليه، كلشي كيتضامن معاه. ولكن فاش جيت نراجع الفيديوهات ديالهم كلهم فيها الحقد والكراهية على الرجال. الراجل خصك ديري، خصك تجبدي منه، الا ما جبدتيش منه تا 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 تا. وتخيلوا معايا دابا مسكينه هبه ما جبدت من الحكيمي والو. الحكيمي هو هذاك الراجل المغربي اللي بحالو بحال باك وبحالو بحال خوك، اللي كتصاحب معاه البنت وتفني معاه الشباب ديالها وتفارق معاه وما تصور منه والو. كنتيش غتصوري حتى حاجة من الراجل، لماذا؟ علاش؟ واش انت ماشي مرا؟ حشومه هادشي كاع، حشومه حشومه. راه الراجل خصك ضروري تصوري منه شي حاجه، اللي ما صورتيش منه دفعيه للزبل. واختي الله اعلم شنو كان بيناتهم، على الله شكون اللي غلط، واش هي ولا هو. المهم ربي اللي شاد، نتوما دخلوا سوق ريوسكم، تهلاو ليا فريسكم au revoir. باش تعرفي كمية الحقد وكمية الكراهية كلشي تكتب ليا اختي ساره يقول نوضي دافعي على ولدنا، نوضي عطي العصير لهذيك الشارفه، نوضي نوضي الشارفه. زعما نتوما ما غتشرفوش، لا حول ولا قوة الا بالله. انا ما عمرني غادي نكون انسانه ظالمه، انا واحد الانسانة مصالحه مع راسي ومصالحه مع نفسي، وكنعرف نفرق ما بين الحق وما بين الغلط، ماشي بحالكم نتوما. نتوما راه كتلقاي عندك 70 عام 80 عام مازال ما تتفرقيش ما بين الصح والغلط. انا كنفرق ما بين الصح والغلط، الحمد لله. هذه واحد الميزة عطالي ربي ما عطاهاش لكم نتوما. فاسمحوا لي هذوك الناس اللي كلكم كتبتوا لي زعما كتسناوني نتضامن مع الحاشمي، بغيت نقول ولدنا الصغير، ما قديتش نتضامن معاه، سمحوا لي ما قدرتش، لان فاش بحثت ما لقيتش هو اللي مسكين مظلام. سمحي لي، عرفت شنو هي انك ما تصوري من الراجل حتى شي حاجة؟ اختي انا بقى فيا الحال، انا تفقست في بلاصتها. شحال انت مزوجه مع 7 سنين ولا 8 سنين ولا 10 سنين وهي مزوجه مع، في الاخر ما صورت منه والو ولا شيء، عاد كيربح الفلوس كحلة ناري على قالب. يا لطيف يا لطيف يا لطيف. دابا يتحاسب على هادشي. واللي ضحكني في الامر هما هذوك الرجال اللي كلشي زعما مرضي مو، والمخير فيكم كتلقاه لا يحمو في دار العجزة. المخير فيكم هو بعدا راه مو دار ليها مثلا القيمة ودار ليها الشان ودار ليها دويره وعطيها الخير والخمير، الله يزيدهم ويرزقنا حتى حنايا. وانتم كيتكم نتوما اللي كلكم نضتوا كتهضروا، المخير فيكم الدراري، المخير فيكم اللي نتوما تهضروا حيت نتوما ناقصين عقل ودين. المخير فيكم اللي يحموا في دار العجزة، المخير فيكم ما تيسولش على مو، المخير فيكم ما تيمشيش يحيي مع صله الرحم وتتنوضوا تهضروا. والله يعطينا وجهكم فيما كانت شي موجه تتبغيو تركبوا عليها، وسيروا الله يعطيكم الدل والشعر المقمل. هذا ما نقول لكم، الله يعطيكم شوية العز، اما الدل راكم غارقين فيه، لا نتوما لا العيالات كلشي. يا لطيف اختي لكم دينكم ولي ديني، انا الحمد لله ماشي منكم. صباحكم مبروك.